الديور، الكرا، وهذا الشيء راه خطير. وفلوسكم حاولوا تعرفوا لمن تتصيفطهم. عملية ديال النصب راح الضحية ديالها واحد المغربي تقريبا، دولي واحد، دات ليه واحد النصابه 4500 الاورو. كان هاد الضحية هذا، هاد المواطن المغربي، كيقلب على واحد الدار الكرا في فيا مانتوفا في مونتيكياري بريتشا. النصابة نشرات الإعلان كما قلت لكم كاذب على الانترنت على الشقة الكراء. المهم طلبات منه يعطيها المعلومات الشخصية ديالو، رقم الحساب ديال ال Postepay ديالو اللي بالاسم ديالو. من بعد بدات عليه، يعني نصبت عليه، بدات عليه، يعني خصك تصيفط ليا الضمانة ديال الكرا بانك بغيت تكريها، وخصني sinon راه غادي نكريها لوحدين اخرين، خصك تصيفط ليا الفلوس، الضمانه، caparra كما هو معروف هنايا في ايطاليا. المهم.